السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة اس في ماروك. معكم عبد الهادي الزنوحي. دونك غنكملوا السلسلة ديال لي زيكزيرسيس ديالنا في الكور ديال لي بروتيين اي لي بيبتيد. وصلنا ليكزيرسيس نيميرو 10. دونك هاد ليكزيرسيس غنهضروا فيه على الالكتروفوريز والكروماتوغرافي اكسشينجوز ديالو والكالكول ديال البي اش اي ديال لي بيبتيد. Donc, soit un mélange de trois peptides. A, B, C. Ce mélange est soumis à une chromatographie échangeuse de cations avec un gradient de pH de 1 à 10. Indiquez l'ordre d'évolution des trois peptides. Ce même mélange est soumis à une électrophorèse à pH 7, représenté par un schéma. Le résultat obtenu en le justifiant. On a des données, on met les PK. Les différents radicaux, différents groupements et radicaux des acides aminés. ونبداو نخدمو لا سوليسيون. دونك بيبتيد ا. دونك اول حاجه باش نقدروا قبل ما ندوزو للكروماتوغرافي ولا الالكتروفوريز خاصنا نحسبوا البي اش اي. sur la base ديالها عاد نخدموا سوا الكروماتوغرافي سوا الالكتروفوريز. دونك نبداو بلي بيبتيد نكالكوليو لو بي اتش. دونك عندنا البيبتيد ا فيه لاسيد غلوتاميك، سيستين، لوسين اي عاوتاني لاسيد غلوتاميك. دونك هادو غنشوفو نشيماتيزيوه. دونك الفورمول شيماتيزي اللي هي دونك نبداو ديما بالكوتي انترمينال. دونك عندنا ان اش 2 ولا ان اش 3 بلس. دونك ان اش 2 ان ولا نديرو ان اش 3 بلس غلوتامين. دونك عندنا نديرو غير سي فورم دو سكلوديد. دونك هادي كوتي نسترو هادي كوتي سي او او اش. وشوفوا هذا عنده في الغاديكال. دونك اي اسيد اميني عنده في الغاديكال شي حاجه غادي نشيماتيزيوها هنايا. دونك الاسيد غلوتاميك عنده في الغاديكال عنده ان غروبمون ايونيزابل اللي هو سي او اش. وعاد بالطبع كتكون واحد سي اش 2 هنايا ما غاديش نشيماتيزيوها. سيستين وكذلك سيستين كتكون عنده اس اش. اللوسين ما عنده والو، عنده ان راديكال مي ما عندوش ان غروبمون ايونيزابل. و لاسيد غلوتاميك تا هو عاوتاني عنده سي او اش. و نكالكوليو البي اش اي. دونك غادي نخدم انا هاد البيبتيد. نحط لي دوني ديالو اللي هما لي بي كا. دونك عندنا هنايا لاسيد غلوتاميك. دونك لاسيد غلوتاميك البي كا ديال سي او اش هي 2,19. دونك هادي انا 2,19. البي كا ديال ان اش 2 هي 9,67. 9,67. وديال الراديكال 4,25. 4,25 تا هادي عاوتاني 4,25. لوسين ما كاينش هنايا. دونك عندو لي غروبمون ديالو هما عندنا لي بي كا مي ما غاديش ينفعو حيت لي غروبمون ديالو ديجا اونغاجي في لي ليزون بيبتيديك. هو اللوسين الا جيتو تشوفو راه كاين هنايا. اللوسين كاين هنايا مي ان اش 2 ديالو لاصق مع سي او اش ديال سيستين، و سي او اش ديالو لاصق مع الان اش ديال لاسيد غلوتاميك. ديكو ما بقاوش عنده لي غروبمون ايونيزابل. دونك راه اللوسين راه الا بغينا نقولو راه كاين هنايا في هاد البلاصه. و سيستين. دونك سيستين عنده اللي باقي باين هو الراديكال. سيستين دونك عنده 8,18. 8,18.
نبداو على بركة الله بحال اللي درنا في لي زاسيد امين. بون calcul du PHI. دونك عندنا شنو قالوا لنا في هنايا؟ قال كنديرو une chromatographie échangeuse de cation avec un gradient de pH de 1 à 10. Donc à pH1 شنو يكون عندنا؟ دونك إلا باقيين عاقلين غنبقاو نقارنو لي بي كا مع لو بي اش دو ميو. دونك عندنا 9.67 كبر من ا. دونك غتكون الان اش سو فورم ان اش 3 بلس سي اش عندنا 4.25 كبر من ا. دونك غتكون سو فورما اسيد. اس اش كذلك، سي او اش حتى هي، و سي او اش حتى هي. ونبقاو غاديين تنطلعو في البي اش. دونك نبقاو غاديين دونك une fois le pH a dépassé 2,19. Une fois le pH a dépassé 2,19 هذا le COH هذا il va libérer proton ديالو ويولي سو فورما ديال CO-. دونك كتولي عندنا NH3 بلس، هنا COH SH COH و CO-. عاوتاني نبقاو كنطلعو في البي اش ديال لو ميليو. و اون فوا لو بي اش هاي ديباسي 4.25 هادو يوليو تما سو فورما ديال CO-. دونك يولي عندنا دونك هنايا عندنا 4.25 غتولي عندنا NH3 بلس CO- SH CO-. عاوتاني نزيدو نطلعو لو بي اش اون فوا يديباسي 8.18. هاد الاس اش هادي غادي تفقد حتى هي الاش ديالها. دونك يولي عندنا سو فورما ديال NH3 بلس CO- S CO-. ونبقاو غادي تنطلعو في البي اش اون فوا غيديباسي 9.67 غيولي سو هاد الفورما هادي NH2 CO- S- CO-. دونك دابا غادي نجيو نشوفو ليطا ديال لي بيبتيد في كاع في الكور ديال هاد لو غاديون هذا. دونك هنايا عندنا سو فورما ديال ا هي السميه ديال البيبتيد. دونك عندنا ا بلس، هنايا عندنا ا بلس موان، هنايا عندنا ا بلس موان، وهنايا عندنا ا بلس موان، وهنايا عندنا ا موان. و كما في لا ديفينيسيون ديال بي اش اي هي دونك بي اش اي ديال البيبتيد ا هي la moyenne des deux pK encadrant la forme isoélectrique اللي هي في هاد الحالة هادي هي هاد لا فورم. دونك هي دونك 2.19 بلس 4.25 sur 2 اللي هي عندنا 0.0
6,44 sur 2 égale 3,22. Donc le pH idéal. ديال A هي 3,22. Donc de la même manière غادي نشوفو ال pH ديال لي كومبوزي بي سي. المهم انا غادي ندير بوز للفيديو غنقادهم نتوما خدموهم من راسكم باش ما يطولش الفيديو كتر، حيت هانتوما فهمتوا البرانسيب ونرجعوا نكملوا الفيديو ديالنا. احنا دابا ساليت الحساب ديال البي اش اي. دونك نتوما تحسبوا بنفس الطريقه نفس البرانسيب وتلقاو هذا الريزولطا هذا. دونك احنا لقينا لي بي اش اي ديالنا. دابا نشوفوا ليكزيرسيس. دابا عاد ندخلوا في ليكزيرسيس. Donc, le cas de ce mélange, j'ai soumis un chromatographie échangeuse de cation avec un gradient de pH de 1 à 10. Indiquez l'ordre d'élution des 3 peptides. Donc, d'abord, il y a les acides aminés. C'est donc, on نقارنوا le pH. Donc, on a pH 1. pH égale 1, on a le pH ديال le peptide A. pH ديال البيبتيد A اللي حسبنا في الأول 3,22 supérieur le pH du milieu. Donc on a l'acide, le peptide A il est chargé positivement. On a le pH I ديال B. pH I ديال B 11.5 تقريبا. دونك تا هو سوبيريور بي اش الميليو. دونك لو بيبتيد بي il est chargé positivement. و بي اش اي ديال سي 5.98. 5.98 تساوي سوبيريور بي اش دو ميليو. دونك غيكون سي شارجي بوزيتيف. دونك chromatographie échangeuse de cation. Donc, chromatographie échangeuse de cation, maintenant, le composé X chargé négativement, au composé Y chargé positivement. دونك الكوبمون échangeable كيكون شارجي بوزيتيفمون. وهنا في الحالة ديالنا بثلاثة بيهم لي بيبتيد تاهما سي فورم دو كاتيون. دونك غادي نلصقو لينا في لا كولون ا بي اش 1. دونك هادو سرون retenus même chose. ونبداو لا كروماتوغرافي. دونك نبداو نطلعو في البي اش حتى نوصلو ل10 تدريجيا بشكل تدريجي. دونك البي اش نبداو بواحد بي اش 1 ونبقاو غاديين وتنطلع. دونك اون فوا البي اش الميليو يولي سوبيريور ل 3.22 اللي هي البي اش اي ديال بيبتيد ا. دونك اوتوماتيكمون بيبتيد ا غيولي شارجي نيجاتيفمون وغادي يوقع ليه إليسيون. ونبداو غاديين عاوتاني تنطلعو البي اش. اون فوا البي اش الميليو
تولي عنده une valeur supérieure ل 5,98 البيبتيد سي يولي شارجي نيجاتيفمون وغادي يتولي إليسيون. و ملي غادي نوصلو ل10 دونك بي اش ماكسيموم اللي هو 10 بي اش 10 كيبقى توجور انفيريور ا 11.5. دونك البيبتيد بي غادي يبقى شارجي بوزيتيفمون وغيبقى روتوني ريتونسيون. دونك النتيجة ديال هاد الكيستيون 1 دونك لوردر ديليسيون هو l'ordre d'élution des peptides هو donc le peptide A suivi de C. Voilà. Peptide A مورا C donc au B غادي يبقى retenu. دابا ندوزو ل question 2. donc هادي question 1 هادي 2 donc هادي 2 قالك ce même mélange est soumis à une électrophorèse à pH 7 représentée par un schéma. Le résultat obtenu en le justifiant. donc même chose donc à pH 7 بحال اللي درنا في لي زيكزارسيس ديال لي اسيد اميني. دونك pH idéal A pH idéal A اللي هو 3,22 inférieur donc il est inférieur au pH du milieu. donc يكون عندنا A chargé négatif pH idéal B 11,5 supérieur pH du milieu. donc عندنا donc يكون B chargé positivement au pH idéal C اللي هو 5,98 inférieur au pH du milieu. donc maintenant C chargé négativement. donc on va représenter par un schéma. donc هذه هي la bande électrophorétique. هذه la ligne de dépôt وهذا الانود وهنايا الكاثود. donc on déposait le mélange ديالنا après ça on appliquait le courant électrique وتوقع la séparation. قالك schématiser la séparation. donc عندنا هنايا donc عندنا pH 7 donc composé A il est chargé négativement. le composé C chargé négativement تا هو. وعند le composé B le composé B chargé positivement. donc le B غادي يمشي vers la cathode. donc B donc إلا حطينا le mélange ديالنا هنايا B غادي تكون عنده لاطاش هنايا ويبقى لنا A و C. donc اللي عنده البي اش اي صغار هو كي va migrer le plus. donc هو le plus هذا هو سي le plus acide soi-disant le plus acide. donc هو qui va migrer plus loin. donc يكون عندنا A هنايا
و سي هنايا بجوج هما يميغريو فيغ لا نوت. دونك هادي هي لا ريبريزونطاسيون ديال لي 3 بيبتيد في لا بوند الكتروفوريتيك. وهنايا نكونو سالينا هاد ليكزيرسيس هذا. دونك نكملو ان شاء الله السلسله ديالنا مع ليكزيرسيس 11.